هتقدر تعمل شغل 3D من أول مرة تفتح الأفتر إفكتس، وهتشوف بنفسك قد إيه الموضوع أسهل لما تفهم الأدوات الأساسية. أول ما تفتح البرنامج هتلاقي الشكل ده قدامك. طيب إيه هو الشكل ده؟ أنت لو جيت بصيت هنا هتلاقي إن أنت عندك هنا نيو بروجكت وهنا اوبن بروجكت. إيه الفرق بينهم؟ النيو بروجكت لو أنت تفتح مشروع جديد أو فيديو جديد هتشتغل عليه. لو دوست على اوبن بروجكت زي كده هدخلك على الجهاز بتاعك. فلو انت مثلا عندك مشروع قديم زي عندنا مثلا كده ودوست اوبن هيفتح، بس احنا مش محتاجينه دلوقتي. طيب انا دلوقتي هو دخلنا على الشاشه اللي بعدها، فانا عايز ارجع عشان نكمل مع بعض. هندوس على الهوم هيرجعنا للشاشه دي. طيب ايه هنا الحاجات دي؟ هنا هتلاقي الهيستوري بتاع البروجكتس بتاعك. يعني لو نزلنا لتحت مثلا شويه هنلاقي ان في هنا فيديو بقاله ساعتين مفتوح، هنا 5 ايام، هنا 10 ايام. انا اغلب المشاريع بتاعتي بسميها بروجكت، علشان كده هتلاقي كلهم نفس الاسم بس. فاحنا عايزين نفتح دلوقتي بروجكت جديد، فهندوس نيو بروجكت هدخلنا على الواجهه دي. هتلاقي هنا نيو كومبوزيشن ونيو كومبوزيشن فروم فوتج. نيو كومبوزيشن فروم فوتج انت لو دوست عليها هيفتح لك الجهاز بتاعك، ممكن تختار اي فيديو، ولو دوست اوبن هيفتح لك الفيديو. احنا دي مش بنستخدمها في الاغلب بنستخدم نيو كومبوزيشن، وده الطبيعي. اول ما بتدوس نيو كومبوزيشن بيفتح لك الواجهه دي. طيب الواجهه دي فيها ايه؟ فيها كل البروبرتس او الخصائص اللي انت تشتغل عليها في الفيديو. يعني هتلاقي هنا في البريسيت مثلا اللي هو الحجم بتاع الفيديو او السايز بتاعه او الاسبكت ريشيو. طيب اللي هو مثلا ريل او مقاس يوتيوب، الريزوليوشن بتاعه 1080 ولا 720 ولا اقل ولا اكتر ولا 4K، كل ده موجود هنا. طيب هتلاقي جنب الاسبكت ريشيو بتاع الفيديو هتلاقي حاجه، هتلاقي رقم بعد كده اف بي اس. ايه هو الاف بي اس؟ الاف بي اس ده هو الفريم بير سكند، يعني عدد الفريمات لكل ثانيه في الفيديو. طب ده بيفرق في ايه؟ ده بيفرق طول ما الفريمات كتير كل ما هتلاقي الفيديو سموث او سلس اكتر او احسن. طيب الطبيعي للفيديوهات بيكون ما بين 24 ل 30 فريم، ده في الاغلب. اكتر من كده هتلاقي ضغط كبير على الجهاز بتاعك وهياخد منك وقت ومجهود في التحميل، فالافضل ان احنا بنشتغل عليه في الطبيعي 30 فريم. لو بصينا هنا على المقاس هنلاقي 1080 في 1920، ده مقاس ريل. احنا عايزين مقاس يوتيوب فنختار 1920 في 1080. هندوس عليه. ده الويدث والهايت اللي هو الارتفاع اللي احنا اخترناه من هنا. ممكن نستخدمهم هنا مانوال، بس هنا دي حاجات جاهزه فهنستخدمها. طيب ندخل على اللي بعدها. هنا بيكسل اسبكت ريشيو، احنا بنستخدم بيكسلز. بعد كده ندخل على الفريم ريت اللي احنا اتكلمنا عليها. انت ممكن تختار بقى عندك 30 25 50 لحد 120 فريم، بس الافضل زي ما قلت لكم 30 فريم. الريزوليوشن دي بيتكلم على الريزوليوشن جوه البرنامج، دي ممكن تتغير من جوه، فاحنا الافضل برضو نخليها فول دلوقتي. بعد كده عندنا الستارت تايم كود. الستارت تايم كود ده لو انت مثلا عندك فيديو مدته دقيقه مثلا وانت عايز تبدا من الثانيه ال30، فبتكتب هنا في التايم كود ان انت عايز تبدا في الثانيه ال30 وبتدوس اوكي بيبدا من الثانيه ال30. بس طبعا لازم تحدد الديوريشن، يعني الستارت تايم كود ده بيبدا من المده اللي انت عاملها في الديوريشن. يعني لو انت عندك هنا مثلا 20 ثانيه فانت بتيجي هنا تكتب 10 فهيبدا من 10 لحد 20، يبقى معاك الوقت كله 10 ثواني. طيب متقسمه ازاي؟ اول صفرين دول الفريمات، تاني صفرين هما الثواني، بعد كده الدقايق، بعد كده الساعات. طبعا في الاغلب بيكون ثواني او دقايق، بس فاحنا هنا مثلا عندنا 20 ثانيه فده وقت كويس. الباك جراوند كولر دي الخلفيه اللي انت عايز تشتغل عليها، بس مش دي الخلفيه اللي بيترندر عليها الفيديو. اللون اللي انت بترندر عليه الفيديو بتعمله من جوه الكومبوزيشن جوه بعد ما بتعمل الكومبوزيشن بس. وفوق هنا عندنا اسم الكومبوزيشن، فاحنا عادي ممكن نخليه كومبو 1 زي ما هو مكتوب. هنا حاجات ادفانسد مش هنحتاج ده دلوقتي، وال3 دي ريندر ده مش هنحتاجه دلوقتي. بس خلصنا الشغل بتاعنا ندوس اوكي هيفتح لنا الواجهه دي زي ما احنا شايفين. طيب افتر افكت لو جيت بصيت عليه اول مره هتحس ان هو معقد، بس هو في الحقيقه هو بسيط جدا، بس انت محتاج تفهم كل جزء بيعمل ايه بالظبط عشان ما تتوهش. فخلينا نبدا كده ببساطه. الجزء اللي احنا واقفين عليه ده، اي جزء هنقف عليه بس عشان نبقى موضحين هتلاقيه متعلم عليه بالازرق. فالجزء اللي احنا واقفين عليه ده هو الكومبوزيشن او الشغل اللي انت بتعمله بيظهر في الجزء ده. تمام كده الجزء ده دوره خلص. ندخل على الجزء اللي بعده اللي هو هنا. الجزء ده هتلاقي فيه هنا حاجتين، بروجكت وافكس كنترول. الافكس كنترول مش محتاجينها دلوقتي. البروجكت هنا اي حاجه انت بتحطها من على الجهاز بتاعك بتخش الاول على بروجكت. يعني كمثال لو احنا عايزين نجيب فيديو من على الجهاز بتاعنا نحطه جوه البرنامج،
هندوس دبل كليك هيفتح لنا الجهاز بتاعنا. فكمثال انا هاخد الفيديو ده اللي هو السامبل وادوس اوبن. الفيديو اول ما تفتحه هيظهر لك بالشكل ده اهو، هو هنا الصوره بتاعته ظهرت هنا كمان. طيب لو انا دلوقتي عايز اخلي الفيديو يظهر عندي هنا في الكومبوزيشن اعمل ايه؟ لازم اشده لتحت في الجزء اللي تحت اللي هو التايم لاين. التايم لاين ده المصنع او المطبخ اللي انت بتعمل فيه كل حاجه في الافتر افكت وبتطلع لك في الشكل النهائي هنا. تمام. طب خلينا ايه ندخل على التايم لاين بعدين مش دلوقتي عشان ما نتوهش. فخلينا نمسح الفيديو ده دلوقتي ونمسحه من هنا. تمام. طب ده البروجكت. في هنا افكتس كنترول. الافكت كنترول دي اي لاير بتبقى موجوده عندك تحت هنا في التايم لاين. لو انت حطيت عليها اي افكت بتتحكم في الافكت ده من الافكت كنترول من هنا. تمام. حلو كده احنا عرفنا هنا وعرفنا هنا. طيب ايه الجزء ده؟ الجزء اللي فوق ده باختصار هو التولز. لو جيت وقفت على اي تول هتلاقي اسمها وبين قوسين حرف. الحرف ده هو الشورت كات او الاختصار بتاعها. انصحك يعني بعد ما تفهم الواجهه تبقى تحفظ الاختصارات، هتسهل عليك كتير. فاول حاجه السلكشن تول دي الاداه الاساسيه اللي بنستخدمها في اي حاجه. لو انت عايز تسلكت على اي حاجه تختار اليمنت معين او عنصر معين بيبقى عن طريق الاداه دي. طب ايه هي الاداه اللي جنبها؟ دي الموف تول او الهاند تول. دي لو انت مثلا عايز تحرك الكومبوزيشن يمين او شمال، الكومبوزيشن كله مش حاجه جوه الكومبوزيشن. تمام. اللي جنبها دي العدسه اللي هي الزوم تول. لو انت زي ما انت من اسمها لو دوست كليك هيزوم. طيب انا دلوقتي عايز ارجع. لو انا عايز ارجع في عندي هنا هتلاقي زي مربع صغير مكتوب عليه نسبه في المية 200%. انا لو دوست على النسبه دي هتلاقي كميه حاجات كتير قوي. لو دوست مثلا على اي حاجه من دول كمثال 50% هو جابها لي 50%، جاب الزوم بتاع المكان 50%. طيب لو انا عايز اخليها طب مظبوطه زي ما كانت هتلاقي فوق فيت او فيت اب تو 200%. لا احنا اي حاجه فيهم هتظبط، يعني دوسنا هنا هتظبط. نفس الكلام على فوقيها، هي حاجه فيها كلمه فيت بتظبطها. تمام. فلو انت مثلا عملت اي حاجه ودوست على هاند تول وحركتها مثلا بقت بعيده كده ومش عارف ترجع، فانت بتدوس على فيت بيظبطها لك. وممكن برضو تزوم ان او اوت بالسكرول بالماوس لجوه او لبره. تمام. طيب عايزين نظبطها ندوس فيت، نرجع ندوس على السلكشن تول عشان ما نبوظش المكان. تمام. الادوات الثلاثه دول بتوع ال 3 دي مش هنحتاجهم دلوقتي. والاداه اللي بعدها دي الروتيشن تول. الروتيشن تول اللي هي اداه اللي بتخلي اي عنصر بتاعك تلف يمين او شمال. لو 3 دي بتخليه يلف كمان 360 درجه. تمام. الاداه اللي بعدها دي الانكر بوينت. هنعرف ايه هي الانكر بوينت دلوقتي. الاداه اللي بعدها الريكتانجل تول. ولو دوست دوسه طويله هتلاقي عندك اشكال كتير. في راوندد ريكتانجل تول اللي هو اللي حوافه دائريه شويه، وفي الاليبس اللي هي الدايره والبوليجون والستار. تمام. طيب احنا دلوقتي لو جينا مثلا كده وعملنا شكل معين مربع مثلا بالشيب ده عشان نفهم الادوات دي بتعمل ايه. اول حاجه الاداه سيلكشن تول زي ما قلت لكم هي بتحرك الاليمنت، لكن الهاند تول هي بتحرك الكومبوزيشن كله بس الاليمنت زي ما هو. خلينا نفت. ندخل على اداه الروتيشن تول. الروتيشن تول بتعمل ايه؟ خلينا نقفل دي بس عشان نفهم. بتلف العنصر حوالين نفسه، ممكن بقى تلفها زي ما انت عايز. تمام. طيب انا دلوقتي لفيته وعايز ارجعه زي ما كان، يعني انا عايز الغي الحركه اللي انا عملتها. عشان تلغي اي حركه انت عاملها بتدوس كنترول زد او كوماند زد لو انت بتستخدم ماك. تمام. طيب لو دوسنا على السلكشن تول ودوسنا بعيد بعد كده دوسنا تاني على المربع هنلاقي في زي دايره صغيره او زي نقطه صغيره. النقطه دي هي الانكر بوينت. ايه فايده الانكر بوينت؟ الانكر بوينت هي مركز الاليمنت او العنصر ده او المربع ده. طيب ايه فايدتها برضو؟ لو انا جيت دلوقتي وجبت اداه الروتيشن تول وعملت ان انا اروتيت، هو بيلف مش في السنتر، هو بيلف حوالين البوينت دي. طيب انا دلوقتي عايز اخليه بيلف في السنتر. كنترول زد عشان ارجع. اعمل ايه؟ اجي على الاداه بتاعت الانكر بوينت دي وادوس كنترول او كوماند، افضل دايس عليه ودبل كليك عليها، جايب الانكر بوينت في النص. انا ممكن طبعا اعملها بعيني، يعني ممكن ادوس عليها كده واحركها بس عمرها ما هتكون مظبوطه 100%. فلو انا عايز اظبطها 100% كنترول او كوماند دبل كليك. لو جيت دلوقتي خدت الروتيشن تول ولفيت هتلاقيها مظبوطه. تمام. ندوس كنترول زد عشان نرجع. الاداه اللي بعدها احنا مش محتاجين دي، ممكن الغيها. الاداه اللي بعدها هي البين تول. البين تول ده زيه زي الفوتوشوب زي الالستريتور بيرسم. يعني انا دوست بوينت، دوست تاني، دوست كده، عملت كده وختمتها،
عمل لي الشكل ده، وممكن بقى تغير فيهم زي ما انت عايز براحتك عادي جدا. ممكن نلغيهم، نعلم على كل النقط ونلغيها، مش محتاجينها. والتي دي اللي هي التكست. لو انا جيت كده اكتب اي حاجه، هو بس اللون ابيض، فاحنا ممكن نيجي من الخصائص بتاعتها اللي هي الكاركتر ونخلي اللون اسود عادي، كتب اي حاجه. تمام، مش محتاجين التكست دلوقتي. بقى الادوات دي احنا مش هنحتاجها دلوقتي لان هي حاجات ادفانسد شويه، فاحنا خلينا بس في الحاجات البيزكس عشان ما نتوهش من بعض. الحاجات دي ممكن نيجي لها قدام. الجزء اللي هنا ده اللي انت شايفه، الجزء ده هو الخصائص بتاعت التول اللي انت واقف عليها. يعني انا دلوقتي واقف على الموف تول او على السلكشن تول، جايب لي الخصائص بتاعتها. تمام، لو جيت على الهاند تول ملهاش خصائص، الزوم تول ملهاش، الريكتانجل تول جاب لك اللون بتاعه، فانت ممكن مثلا تغير اللون بتاعه تخليه مثلا اسود. ولو انت عايز تخلي ليه ستروك، الستروك اللي هو زي البرواز اللي حوالين المربع، فمثلا لو عشان نفهم اكتر ممكن نخليه احمر وده اسود، هو البرواز اللي حواليه كده. تمام، احنا مش محتاجينه، نمسحه. هنا بقى هتلاقي زي الكلمات الموجوده عندي دي، ديفولت، ريفيو، ليرن، سمول سكرين، ستاندرد. الحاجات دي هي الورك سبيس، بس هي ورك سبيسز مختلفه. بمعنى انا لو جيت مثلا عند الريفيو دي، عندي شويه خصائص هنا على الجنب، وهنا البروجكت، وهنا التايم لاين. فانا مثلا لو جيت دوست على ديفولت جاب لي حاجات مختلفه. ليه؟ انا في الديفولت مثلا مزود الموشن تول دي مثلا عندي، ومغير في شويه في الخصائص اللي هنا، في حاجات محتاجها زودتها، وفي حاجات مش محتاجه قللتها. لو جيت مثلا على ريفيو، هو رجعني للشكل الاساسي. طب انا مثلا عامل مكان او يعني زي ورك سبيس مخصصه للريل، مسميها ريل. فلو جيت دوست مثلا على الريل دي وجاب لي مقاس الريل، هو طبعا ما بيبقاش كده. فانا مثلا لو دوست كليك يمين كومبوزيشن سيتنج وغيرت المقاس لريل ودوست فيت، هو جاب لي مقاس الريل مظبوط عليها لان انا مخصصها للريل. فخلينا ندوس كنترول زد عشان نرجع للمقاس بتاعنا ونرجع للريفيو علشان نكمل. احنا كده فهمنا الجزء اللي فوق ده بتاع ايه هو، انت بتاع ايه هو الورك سبيس اللي انت شغال عليه. فانت ممكن تعمل ورك سبيس مخصص ليك، تبقى كاستمايز لكل حاجه انت عايزها مظبوطه. تمام، طيب تمام. الجزء اللي هنا بقى، الجزء اللي هنا ده في اي حاجه انت ممكن تحطها. يعني انت مثلا عايز تحط الجزء بتاع الالاين عشان مثلا تساوي اللايرز مع بعضها، فانت بتيجي تخليه مثلا هنا. طيب الالاين لو مش ظاهر عندك او اي حاجه من دول مش ظاهره عندك، انت بتيجي على قائمه ويندو، تيجي هنا هتلاقي الالاين معمول عليها صح. لو هي مش ظاهره هتلاقيها ملغيه، تقوم جاي على ويندو تدوس عليها صح هتلاقيها ظهرت. تمام، طيب تمام. الانفو دي الانفو بتاع اللاير اللي انت واقف عليها. الاوديو ده لو انت عندك حاجه فيها صوت بتظبطها. البريفيو انت ممكن تتحكم فيها ان انت تشغل في التايم لاين من تحت وتوقف، او ممكن تشتغل من مسطره عادي زي اي حد. وهنا عندنا الافكتس اللي احنا بنشتغل عليها، اللي انا زي ما قلت لك الافكت دي لما بتاخد افكت معين تحطه على لاير شغالين عليها، بيظهر لك هنا في الافكتس كنترول التحكمات بتاعه الافكت ده. تمام، نقفل الافكت. هنا الكاركتر ده الفونت بقى والسايز بتاع التكست اللي انت هتكتبه، والمسافه بين الحروف، وكل حاجه لها علاقه بالتكست. طيب، وفي هنا الباراجراف برضو ليه علاقه بالتكست، لو انت عايز تسنتره تخليه على اليمين تخليه على الشمال براحتك برضو. هنا عندنا التراكر، ده جزء ادفانسد شويه بتاع التراك المشاهد وليه علاقه اكتر بالمونتاج، او لو انت عايز تعمل شغل ادفانسد 3 دي بتستخدمه في التراك كاميرا او تراك موشن. في مثلا لو عندك فيديو بيهتز بتعمل له وارب ستابلايزيشن وستابلايز موشن. الحاجات دي ادفانسد مش هنحتاجها برضو دلوقتي. كونتنت اور فيل، ده لو انت عندك مثلا لوجو عايز تشيله بتستخدم الكونتنت اور فيل، او جزء معين من الفيديو عايز تشيله بس ليها حاجات معينه يعني سيتنج معينه تستخدمها. البراشز والبنت مش هنحتاجهم. البروبرتس دي بتاعت التول اللي انت واقف عليها، والالاين اللي احنا اتكلمنا عليها. تمام، ده باختصار الجزء اللي فوق. كده فاضل الجزء اللي تحت اللي هو المصنع اللي فيه كل الشغل اللي انت بتعمله في الافتر افكت. طيب خلينا نفهم اكتر لما نعمل مثلا مربع. انا مش محتاج بس ستروك، فخلينا ندوس على كلمه ستروك وندوس على نون عشان نلغي الستروك ونعمل مثلا مربع. لو انت عايز تعمل مربع ابعاده متساويه دوس شيفت وانت بتشد علشان تلاقي الابعاد متساويه، وتسيب الماوس قبل الشيفت عشان يبقى مظبوط. ماشي، عايزين نخلي الانكر بوينت في النص فندوس على الانكر بوينت، كنترول دبل كليك، دوس بعيد، ندوس عليها نلاقي الانكر بوينت بقت مظبوطه. تمام. نيجي بقى على السلكشن تول
و اللاير بتاعتنا زي ما انت شايف مكتوب شيب لاير. لو انا عايز اغير اسمها بدوس انتر وبسميها مثلا سكوير مثلا، سكوير. طيب هنيجي هنا عند اللاير، لو جينا وقفنا على اللاير دي هتلاقي في جنبها على الشمال شويه حاجات وعلى اليمين شويه حاجات. على الشمال هتلاقي عين. العين دي لو انت عايز تخفيها دوس عليها، عايز تظهرها تاني دوس على العين دي. ماشي. الصوت ده لو انت مثلا فيديو فيه صوت فبتتحكم فيها برضو زي العين. والبوينت دي لو انت عايز تعمل تخلي لاير واحده تبان وسط كتير قوي. هفهمك. يعني دلوقتي لو احنا عايزين نعمل دبليكيت او يعني نعمل مربع تاني زي المربع ده بالظبط، هندوس كنترول او كوماند دي ونشده كده بقى عندنا مربعين. لو انا عايز اظهر المربع ده بس، فانا هاجي عند المربع اللي انا معلم عليه ده وادوس على النقطه. المربع التاني ده ما اتشالش ولا اتمسح، بس انا دلوقتي ظاهر المربع ده عشان ابقى مركز في الشغل عليه لوحده. تمام. عايز ارجع مثلا كنترول زد، رجع الخطوه اللي انا عملتها، مش محتاج ده دلوقتي همسحه. طيب والقفل ده لو انت مثلا شغال على لايرات كتير وفي زحمه، فانت بتدوس على القفل علشان لما تيجي تعلم على اللاير دي ما تتعلمش، تفضل في مكانها ثابته. تمام. نلغي القفل ده. نيجي هنا على اليمين هنلاقي الاداه دي لو انت مثلا عملت انيميشن معين وانت دايس عليها هيعمل افكت بلور كده، هنفهمه لما نعمل انيميشن، هبقى افعله لكم. دي مش هنحتاجها دلوقتي. ودي اداه ال 3 دي مهمه جدا لان احنا هنحتاجها كمان شويه. طيب وايه هي دي الاداه دي؟ لو انت عندك زحمه ليرات مثلا شغال على 30 او 40 لاير وعندك زحمه وعايز تشيل جزء منهم من غير ما تمسحه، فانت كمثال تعال نعمل دبل كليك تاني كنترول دي، ندوس على اللاير اللي تحت مثلا وندوس عليها هنا فوق. ندوس عليها هنا فوق. هو خفى اللاير اللي موجوده، مع انك لو جيت شلت ده كده هما الاثنين موجودين والاثنين ممكن تعلم عليهم وتحركهم، بس اللاير ما بقتش موجوده في التايم لاين عندك. طب عايز ترجعها تيجي تدوس هنا، عايز تخليها ما تختفيش تاني تدوس عليها هنا. تمام. يبقى اللي هو الشكل الشبه العفريت ده هو اللي بيخفي اللاير، بيخفيها مش بيشيلها، بس عشان لو في زحمه عندك. احنا مش محتاجين دي، خلينا نمسحها. خلينا نعلم على اللاير ونيجي على السهم ده. ان احنا عندنا 2 اوبشنز، ده علشان شيء، فانت هتلاقي عندك كونتنت ريكتانجل وشويه بروبرتس كده ليها علاقه بالريكتانجل، فاحنا مش هنحتاج ده دلوقتي، مش هنوصل لها دلوقتي. خلينا ندخل على الحاجات الاساسيه اللي هي موجوده لاي لاير، اللي هي الترانسفورم. جوه الترانسفورم لما تفتح الترانسفورم هتلاقي قدامك الخمس حاجات اللي انت شايفهم دول: انكر بوينت، بوزيشن، سكيل، روتيشن، اوباسيتي. كل حاجه ليها وظيفه. طيب خلينا بس نرجع كده على اول التايم لاين، اتاكد ان انت واقف على اوله ونجرب كل حاجه. ايه هو الانكر بوينت؟ الانكر بوينت اللي احنا قلنا عليها دي، انت ممكن تحرك الشيب والانكر بوينت تفضل في مكانها. ازاي؟ لو جيت انا مثلا لعبت في الخصائص دي كده، الانكر بوينت في مكانها بس الريكتانجل او المربع بيتحرك من مكانه. وده بالنسبه لو انا عايز اطلع فوق وتحت، لو يمين وشمال من الناحيه الثانيه كنترول زد عشان ترجع في مكانها. طيب البوزيشن بقى هو تحريك الاوبجكت من مكانه بالانكر بوينت. يعني انا لو جيت مثلا علمت عليه وحركته هلاقي الارقام بتتحرك. يعني انا لو جيت حركته كده يمين وشمال او فوق وتحت، هي زي كاني حركته بايدي يمين وشمال او فوق وتحت. تمام. طيب لو انا عايز احركه بايدي يمين مثلا ويفضل ثابت في خط مستقيم، بدوس شيفت وبشد، او بشد الاول بدوس شيفت، بيتحرك يمين وشمال في خط مستقيم. طبعا هو انت لو حركت هينزل لفوق وتحت، او تفضل ثابت يمين وشمال. تمام. كنترول زد عشان نرجع في النص. السكيل بيكبر ويصغر. تمام. طيب لو انا عايز اصغره مثلا، عايز اخليه مثلا مستطيل، اعمل ايه؟ اجي على اللينك ده وادوس عليها واصغر او اكبر عادي، هتلاقيه بيتمط معايا. لو انا مثلا عايز اكبره الناحيه الثانيه اخليه اكبر شويه. هندوس على اللينك نكبره كده مفيش مشكله، نرجعه زي ما كان. والروتيشن انت ممكن تتحكم فيها من تحت عادي، او ممكن تتحكم فيها برضو من التول بتاعتها من فوق، تختار التول وتلفه مفيش مشكله. والاوباستي هي الشفافيه، يعني لو انا خليت الشفافيه 0 هو اختفى بقى مش موجود او بقى شفاف. يعني كل ما تزوده كل ما يظهر جزء لحد
لحد لما 100% يكون اللون طاغي او يعني مش مبين اللي تحتيه خالص. طب خلينا بقى نفهم احنا ازاي بنعمل انيميشن، او ازاي مثلا لو احنا عايزين نحرك المربع ده مثلا من الشمال لليمين هنعملها ازاي. اول حاجه عشان نيجي نحرك حاجه احنا بنختار البوزيشن، فهنيجي عند الساعه دي وندوس عليها، هتلاقي عمل زي ساعه كده وبقت لونها ازرق، وهتلاقي ظهر على الشمال كده زي نقطه وفي سهمين يمين وشمال. هنيجي عند الجزء ده هتلاقي هنا عمل لك زي نقطه، النقطه دي هي الكي فريم اللي انت حطيته. طيب احنا طبعا لو جينا حركنا حاجه بنحركها بالثواني او بالفريمات. الافضل ان انت تحركها بالفريمات علشان ما تاخدش وقت طويل جدا، لانك مثلا لو جيت عند ثانيتين جيت انا حركتها كده ورجعت للاول ودوست مسطره عشان اعمل بلاي، بطيئه جدا طبعا مفيش انيميشن بتبقى كده. فاحنا ندوس كنترول زد، وعلشان نقرب جوه التايم لاين ونشوف عدد الفريمات فاحنا بنيجي عند الشكل ده وندوس، هتلاقيه كبر، هتلاقيه قسمها لك 10 فريم 20 فريم 30 فريم. وانت برضو لو تايه هنا بص هنا على الوقت هتلاقيه مكتوب ثانيه وفريم، او هنا على الشمال تلاقي ثانيه وفريم، هنا 15 فريم كده نص ثانيه، نفس الكلام هنا، وبرضو ممكن تبقى شايف من هنا. طيب انا مثلا هاجي عند 20 فريم وهحرك المربع ده، بس انا عايز احركه في خط مستقيم، فانا هدوس شيفت بعد ما اوصل عشان يخليه خط مستقيم، هرجع الاول حركها. حلو قوي كده كويس. انا كنت قلت لكم ان هنا في افكت بلور، لو دوسنا عليه وهو بيتحرك تحس ان في زغلله او بلور حاصل في الايدج هنا غير الاول. يعني لو جينا مثلا لغيناها نلاقي المربع هنا عادي، اول لما ادوس عليها بقى فيه زي شكل بلور كده بينعم الحركه شويه. طبعا مش بتنفع في كل الحركات بس يعني تبقى كويسه احيانا. لو انا مثلا عايز اخليه يكون صغير ويكبر مثلا ما يكونش ظاهر اصلا، فمثلا هاجي عند السكيل وادوس زيرو، ادوس بلاي واجي عند 20 اخليه 100 كده. احنا المفروض مستنيين ان هو يظهر ويكبر، مش هنلاقي حاجه حصلت. ليه؟ احنا نسينا ندوس على الساعه، فاحنا هندوس على الساعه كده عمل فريم، اجي عند الفريم اللي هناك ده. طيب هو اصلا 100، انا عايز اخليه من 0 ل 100، مفيش مشكله. بدل ما تلغي اللي انت عملته ده ممكن تيجي هنا على الشمال وتدوس اد كي فريم كده، الكي فريم الاولاني زي الاخير، نرجع عند الاولاني خالص وندوس 0، ندوس انتر بقى مفيش، بقى هنا 0. ولو رجعنا عند الفريم ال20 هتلاقيه 100. فلو رجعنا ودوسنا بلاي كبر، ده بيكبر وهو بيتحرك. طيب تمام، انا دلوقتي عايزه يتحرك، عايزه قصدي يلف، فانا ادوس على الروتيشن واجي عند الفريم ال20 والفه مثلا اخليه 180 درجه وارجع للاول لقيته بيلف. تمام، انا عايزه يكون بيختفي وهو بيظهر، فهدوس اوباسيتي عند ال20، دوس على اد كي فريم عشان هو اصلا 100 وارجع على الفريم الاولاني من هنا، او لو انا قدام ممكن اجي على السهم اللي على الشمال وادوس عليه بيرجعني عند مكان الفريم بالظبط واخليها 0. دوس. تمام حلو جدا. طب لو انا مثلا مش عايزه يكون صغير، انا عايزه يكون 100% من الاول، خلاص عادي بخلي 100% وبعد كده الغيه. تمام، هو بقى كده شكله كبير. طب ايه المشكله ان انا اخليه ان انا الغي على طول وهو 0؟ لا، انت لو لغيت الفريم وهو على 0 اصلا، لو جينا مثلا دوسنا كده هو خلاص هو لغى على الوضع اللي هو عليه، ما لغاش على الوضع اللي بينتهي بيه. يعني كمثال لو احنا خليناه دوسنا كنترول زد عشان نرجع هتلاقيه بيكبر، تمام مفيش مشكله، وجينا هنا ولغينا السكيل هتلاقيه ثابت على 100. فيا اما تيجي على الفريم الحجم اللي انت عايزه وتلغي، يا اما تعدل في اي فريم انت واقف عليه وتلغيها علشان تلاقي الحجم اللي انت عايزه. بس تمام كده احنا عرفنا ايه هي البوزيشن والسكيل والروتيشن والاوباسيتي. خلينا كده ناخد فكره سريعه عن ال 3 دي. لو جينا عملنا شيب مثلا، دوسنا شيفت عشان يبقى مربع، وجينا عند اداه الانكر بوينت دبل كليك مع كنترول علشان يكون في النص، وجينا دوسنا على المربع ال 3 دي ده،
هيظهر لنا الثلاث دراعات دول، هم 3 اكس وواي وزد. وجينا بصينا تحت هنلاقي في خاصيتين ظهروا. ماتيريال اوبشن مش هنحتاجها دلوقتي، دي حاجات ليها علاقه بالشادو 3 دي مش هنستخدمها دلوقتي. وفي الجيومتري اوبشن. طيب ايه هي الجيومتري اوبشن؟ الجيومتري اوبشن هو الحاجه اللي بتدي ديبس او يعني عمق لل الاليمنت اللي انت واقف عليه. طيب عموما لو الجيومتري اوبشن مش ظاهره لك، فانت هتيجي هنا على كلمه 3D Advanced، هتلاقي 3 اختيارات، يا كلاسيك 3D يا ادفانسد 3D يا سينما 4D. انا احسنهم ادفانسد 3D. طب لو هي مش ظاهره عندك هنا، انت ممكن تشد الدراع ده شويه هتلاقيها ظاهره. لو مش ظاهره اقف هنا بعيد، كليك يمين كومبوزيشن سيتنج 3D ريندر، هتلاقيها هنا نفس الثلاث اختيارات، كلاسيك 3D او ادفانسد 3D او سينما 4D. اختار ادفانسد 3D، اوكي، هتلاقيها ظاهره. تمام. الجيومتري اوبشن اول ما ندوس عليها هنلاقي جوه هنا 3 حاجات، البيفل ديبس والهول بيفل ديبس، واهم نقطه الاكستروجن ديبس. دي اللي بتخلي المربع اللي انت شايفه ده يبقى 3D. يعني لو احنا جينا زودنا الاكستروجن ديبس، طبعا انت مش شايف حاجه. لو جينا بقى لفيناها على محور الواي بقى ليها ديبس، ليها عمق. يعني احنا لو خلينا الاكستروجن ديبس ده 0 بقى عملت زي الصفحه زي الورقه، مفيش اي عمق. كل ما تزود كل ما تلاقي عمق قدامك. احنا دلوقتي عايزين نرجع زي ما كنا، فهنرجع لمحور الواي، خليها كده مثلا، خليها كده عشان نشوف ان هي 3D. وممكن نغير اللون بتاعها، نخليه ابيض، لا بلاش ابيض، ممكن مثلا نخليه ازرق علشان يكون ظاهر شويه. دلوقتي الشيب ده لو احنا جينا عملنا له روتيشن، خلينا بس نشتغل شويه بالاختصارات. لو انا جيت وقفت عليها دوست على ار هيفتح لي الروتيشن. عايزين نعمله كده، نلفه مثلا كده شويه. انت لو جيت بصيت هتلاقي ان الانكر بوينت هي متسنطره في نص الوش ده، بس مش متسنطره في نص المربع كله. يعني لو جينا مثلا كتبنا هنا 90 عشان يكون مظبوط، احنا عايزين يبقى في النص هنا كمان. فهنيجي هنعملها مانوال بقى، هنختار اداه الانكر بوينت، نيجي على محور الزد وندوس شيفت اهم حاجه ونتحرك تقريبا هي كده في النص بالعين يعني. بعد كده ندوس على سيلكشن تول. تمام. ده هيفيدنا في الروتيشن. لو جينا عملنا روتيشن هيكون بيتلف حوالين السنتر بالظبط، بدل ما كان بتلف حوالين وش واحد او وجه واحد. احنا دلوقتي لو عايزين بقى نعمل شكل يكون شكله لطيف بالشكل 3D ده، احنا ممكن نيجي على السكيل، ندوس اس اختصار السكيل، نصغره شويه مثلا نخليه 50، ونيجي مثلا نخليه انا عايزه مثلا يظهر هنا. فهاجي بعد 20 فريم وادوس كي فريم على السكيل، ادوس ار عشان الروتيشن. انا احدد الثلاثه دول اللي هم الثلاث محاور، ممكن تتحكم فيهم من هنا او من هنا. انا هفضل ان انا اتحكم في كل واحد لوحده. وهدوس تاني، هدوس على البي علشان البي لايك بن علشان يظهر البوزيشن، وهدوس هنا. وعلشان اظهر كل الكي فريمز مع بعض هدوس حرف اليو، خفاها دوس تاني يظهرها، ظهر لي كل الكي فريمز. ارجع عند الفريم الاولاني، لو جيت حركته لفوق اللي عمل معايا خط مثلا زي ما انت شايف كده. لو دوست مسطره هو نزله. انا بحب اشتغل كده بصراحه، بيسهل عليا الشغل كتير. اجي عند الفريم النهائي واعمل الانيميشن وارجع في الاول احرك الانيميشن بتاعي. تمام. خلينا نرجع كده نكبر شويه، نصغر قصدي شويه علشان نشوف بره الشكل. نطلع كده فوق، انا مش عايزه يكون جاي كده في خط عمودي، فانا هخليه يجي مثلا من الشمال. هخلي السكيل بتاعه يكون 20، ولما يوصل يكون نكبره شويه، ممكن اخليه 80 شكله كويس. فاحنا عايزينه يلف بحركه لطيفه كده هو داخل، فاحنا ممكن نحرك ارقام عشوائيه على كل محور.
وندوس على فيت علشان نشوف الحركة بتاعتنا. انا شايف ان دي كويسة، بس انا مش عايزه يبان هو 2D في الاخر، فاحنا ممكن نحرك محور الواي شوية، بس احنا نخليها كده، محور الزد شوية ومحور الاكس شوية، نرجع. انا شايف ان هي كويسة. تمام، حلو جدا. طيب لو انا عايز الحركة دي، يعني انا لو جيت دوست دلوقتي مسطرة هلاقي ايه التايم لاين بتاعي مكمل لحد الاخر. لا، انا عايزه مثلا يجي عند ال20 فريم دول ويقف ويفضل يعيد نفس الحركة تاني. هاجي عند الفريم اللي انا عايزه ينتهي عنده وادوس حرف الان، او في اختصار تاني لو جينا كبرنا التايم لاين خالص ودوسنا كنترول زد هنلاقي ان في شريط هنا انت مش شايفه عشان هو مليان على الاخر، بس لو جينا عند الاخر كده عند النقطة الزرقاء دي وشديناه لجوه انت كده بتحجمه. يعني لو جيت دوست مسطرة دلوقتي هتلاقيه بيفضل يعيد. بس اختصارها علشان برضو تحدد نفس الفريم بالظبط، خلينا نعمل زوم عشان نشوف. تيجي عند الفريم اللي انت عايزه وتدوس حرف الان، فلو جيت دوست مسطرة عشان تبدأ او تعيد تشغيل هتلاقيه بيعيد. بس هو كده ممل، فاحنا ممكن مثلا نزوده 20 فريم مثلا كمان وندوس مسطرة هتلاقيه بيقف شوية. طيب لو انا دلوقتي عايز ازود بس المدة شوية، هعلم على كل الكي فريمز دي واخليها مثلا ياخدوا 40 فريم، زود المدة لحد ثانيتين وادوس ان. طيب انت لو جيت بصيت دلوقتي هتلاقي الحركة بتاعته ماشية بانتظام، يعني نفس السرعة. طب انا دلوقتي لو انا عايز اخلي السرعة بتاعته يجي بسرعة في الاول ويهدي في الاخر، هعلم على كل الكي فريمز دي وادوس F9، هتلاقي عمل لك زي رمز الساعة الرملية كده. دي حاجة اسمها ايزي يعني بيخلي الحركة سموز اكتر. طيب انا لو جيت دوست كده تلاقي الحركة بقت انعم شوية في البداية وفي النهاية، ما بقتش بتقف مرة واحدة. بس لا، انا عايز برضو اتحكم انا فيها، اخليها سريعة في الاول وابطأ في الاخر. شايف الرمز اللي انت شايفه ده اسمه جراف اديتور. لو جيت دوست عليه وانت واقف على وانت معلم على كل الكي فريمز ودوست عليه هيظهر لك الشكل اللي انت شايفه ده. تمام. لو مش ظاهر عندك دوس كليك يمين ودوس اديت سبيد جراف هيظهر لك الشكل ده. نيجي نعلم على كل الكي فريمز دي ونيجي عند الشرطة الصفراء اللي انت شايفها دي، شيفت مع كليك تقوم محرك على الاتجاه اللي انت عايزه. انا كده خليته يكون اسرع في الاول، يعني انت لو شايف الكيرف اسرع في الاول وجاي على الهادي في الاخر. فلو جينا مثلا دوسنا كده بلاي تلاقيه جاي بسرعه ومهدي في الاخر. طيب انا لو عايز اعكسها دوس كنترول زد، وعايز اخليه لا انا عايزه يجي بالراحه ويسرع في الاخر، نعكس الحركه تلاقيه جه بالطريقه دي. تمام. طب لو انا عايزه لا انا عايزه يكون في الاول بالراحه وفي الاخر بالراحه وفي النص يكون سريع، هاجي كده عند الدراع ده وادوس شيفت برضو وكليك، هاجي لحد الاخر واجي عند الدراع التاني واشد كده خليه كده. فلو جينا بصينا مثلا كده تلاقيه ظهر مره واحده. انت لو جيت مثلا مشيت فريم هتلاقيه سريع جدا. ممكن مثلا نشد الدراع ده ورا شويه كده والدراع ده خليه كده بحيث ان هو يكون سريع بس مش للدرجه، حاجه زي كده. تمام. انا شايف ان ده حاجه كويسه. لو عايزين نرجع بقى للتايم لاين بتاعنا ندوس على الجراف اديتور تاني. طبعا انت ممكن بقى يعني تلعب في الحاجات دي. انت مثلا ممكن تخلي لا انا هخلي الحجم بتاعه السكيل مثلا يكبر قبل الاخر، دي بقى حاجه بتاعتك يعني. اخر حاجه هناخدها النهارده هي ازاي تعمل ريندر. انت بعد ما تخلص الشغل بتاعك في الفيديو خالص فانت تدوس على فايل اكسبورت. عندك حلين في الريندر. لو انت عندك ادوبي ميديا انكودر فانت بتدوس اد تو ادوبي ميديا انكودر وبترندر من عليه. لو انت مش عندك ممكن ترندر دايركت من على افتر افكت، مفيش مشكله. دوس اد تو ريندر كيو هيظهر لك البانل دي. هتختار من هنا، دوس على هنا تاكد ان هي اتش 264 نفس السيتنج دي متغيرش اي حاجه. وهتيجي عند الاوتبوت 2 هتختار انت عايز تعمل ريندر فين. فمثلا نعمل ريندر في المكان ده وهنغير اسم الحاجه اللي احنا محتاجينها كده. احنا لما نيجي ندوس ريندر
هو هيرندر، بس هو زي ما انت شايف هو هيرندر 600 فريم. تمام. طبعا هو الفيديو فاضي يعني، اول ما بيخلص بيعمل الصوت ده. نرجع للكومب من هنا، الريندر كيو من هنا. تمام. هو طبعا الرندر كده ل20 ثانية. لو انت شغال على 4 ثواني ما تنساش ان انت تدوس ان قبل ما تخلص علشان يرندر ال4 ثواني بس، مش كل ال20 ثانية. لو الفيديو عجبك وانت لسه مكمل لحد دلوقتي، ما تنساش تعمل سبسكرايب لايك لو الفيديو عجبك، وتدعمنا في القناة. سلام.